السلام عليكم جماعة الخير، واش راكم؟ ان شاء الله لاباس. رانا في الجمعة جماعة، يوم الجمعة، جمعة مباركة على الجميع. voilà، جيناكم جماعة باش نزيدو نوضح لكم شوية حاجات فيما يخص الأرض الزراعية اللي رانا نحكوا فيها، اللي موجودة في تاميلا، مساحتها الإجمالية 6 هكتارات و 4250 ولا حاجة كيما هكا، تزيد ولا تنقص بحاجة قليلة. فيها شجر زيتون جماعة، ما شاء الله تبارك الرحمن، زيتون راه منتج، يعني في خيرات الله، يعني للناس اللي تحب تشري أرض فيها أشجار زيتون. ما شاء الله جماعة، الزيتون راهو منتج، الله يبارك ما شاء الله. عندها الطريق جماعة كيما راكم تشوفوا، توصل حتى كيما نقولوا العمق تاع هاد الأرض. وفيها جماعة électricité والغاز والماء. يعني لو كان نكمل الفيديو من بعد ان شاء الله راح نزيد نعاود نمونتي فيديو واحد اخر، تشوفوا ال compteur تاع الغاز راهو لاصق. وهذه تليق جماعة بزاف حاجات، تليق اللي يكمل ينفيستي فيها في الزيتون. راكم تشوفوا الشجرة جماعة، راكم تشوفوا ما شاء الله الشجرة، راكم تشوفوا باللي هي منتجه، ها خيرات الله، الله يبارك، الزيتون راهو موجود. المدخل تاع دائما المدخل منا بينه وبين الطريق الكبيرة حوالي 6 ولا 7 امتار برك. رانا في تاميلا، الامير عبد القادر، ولاية جيجل. الارض جماعة ماهيش accidentée، راكم تلاحظوا فيها ماهيش معوجة. عندك طريق من يدخل الكاميو ولا تراكتور، وراهي ما شاء الله الارض راهي كبيرة جماعة كما راكم تشوفوا، يعني على الاشجار المثمرة انه فيها خيرات رب العالمين. راكم تشوفوا جماعة حبه الزيتون قدمها، الله يبارك، يعني ما شاء الله الزيتونه الحبة ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. البلاصة exactement جماعة، تاميلا، ولاية جيجل، الامير عبد القادر bien sûr. كيما كنا نحكوا جماعة، عندها طريق توصل حتى للعمق تاع واسمو تاع القطعة، وما جايش accidentée. هذا الجزء جماعة ماهوش accidenté. يهمو امر تاع هذه القطعة جماعة يتواصل معي مباشرة، راح نخلي رقم الهاتف تاعي في الفيديو مانتو في la description، ولا يحب يجي يعاينها راهو وقت مناسب، ومرحبا بكم.